ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ الفيديو ده الصراحه رايق جدا ومتسلطن ومن احب الفيديوهات برضو لقلبي، لان هتكلم فيه عن عمنا بهاء سلطان. اللي ما يعرفش بالمناسبه ان هو بهاء سلطان، بس بالعقل كده واحد يطربك ماشي، يحزنك ويخليك تقطع شرايينك مفيش مشكله، يدخلك في مود ذكريات وحنين للماضي مفيش اي مشاكل برضو. فكما قال الشاعر، ايوه يا عم، بهاء سلطان ده برنس الجيل. يعني قصدي هو بيخش يلمس احساسك وزي الساحر كده ويروح عادي خالص ويكمل. فاهم قصدي؟ بهاء سلطان اللي احنا نعرفه دلوقتي هو بهاء سلطان الشاب البسيط، مواليد 1972 من حدائق القبه، واللي بدا مشواره الغنائي مع قرار الاستاذ حسام حسني، وعرفه على الاستاذ مصطفى كامل اللي اعجب جدا بخامه صوته، وعرفه على المنتج نصر محروس اللي انتج اول اغنيه سولو لبهاء عام 1999، وهي اللي بالمناسبة كانت كلمات مصطفى كامل. وده ياخدنا لأول ألبوم لبهاء سلطان من إنتاج شركة فري ميوزك، وهو ياللي ماشي، اللي فيها واحدة من أكتر أغاني بهاء سلطان طرب وشهرة يا جدعان، وهي محببة جدا لجمهور التسعينات اللي أنا مش واحد منهم الصراحة، وجمهور الألفينات والله اللي أنا واحد منهم كده، وهي يا ترى. وطبعا ياللي ماشي هاشتاج بديهيات واحلف وكتير من الأغاني الرائعة برضه. ونيجي في سنة 2001 لألبوم 3 دقايق اللي فيه أغنية زي واغنيه تقطع القلب يا جدعان والشرايين، يا ابن ادم يا ابن ادم. ونكمل لالبومه سنه 2003 وهو قوم اقف، اللي فيه اغنيته الفرفوشه اللي اتعاون فيها مع تامر حسني، وهي قوم اقف وانت بتكلمني. هاشتاج بديهيات برضه. واغنيه ياللي بايع برضه. وسنة 2006 طلع علينا بهاء سلطان تاني مع شركة فري ميوزك للتالت أو لا رابع مرة بألبوم كان زمان، اللي فيه صباح الفل يعني أغنية كان زمان برضه، والواد قلبه بيوجعه عايز حد يدلعه. ما علينا. وقلبك يا حول الله بقى دلوقتي فاضي، قلبك يا حول الله بقى دلوقتي فاضي. وسنة 2011 بيطل بهاء سلطان تاني مع شركة فري ميوزك للمرة الخامسة تقريبا بألبوم ومالنا، اسم الألبوم كده، اللي فيه واحدة من أكتر أغاني شهرة لبهاء سلطان، وهي أنا مصمم. أنا مصمم مش ماشي قبل ما تتكلم. من بعد السنة دي حصل خلاف كبير بين المنتج نصر محروس وبهاء سلطان في العقد اللي ما بينهم، والخلاف ده حرمنا من بهاء سلطان مدة كبيرة جدا. أي نعم في الفترة دي شفنا لقطات من بهاء سلطان تترات مسلسلات، وزي إعلانه مع نيكول سابا، وإعلانه الاستثنائي أنت استثنائي مع سيدي، اللي بيدي الواحد يا جدعان باور مش طبيعي. الحمد لله اتحل في سنة 2021 بعد ما تم الصلح عن طريق برنامج صاحبة السعادة والفنانة القديرة إسعاد يونس، الله يبارك لك يا شيخ. بعد الصلح ده طلع لينا بهاء سلطان برضه مع شركة فري ميوزك بآخر ألبوم ما بينهم، وهو سجارة، الألبوم اللي طول جدا عشان يخرج بسبب الخلاف طبعا. بس بقول لك إيه، الألبوم ده فيه شوية أغاني سلطنة مفيش كلام، ومنها مثلا مين اتعلم ببلاش، ويومين حلوين، وليالي طويلة، وأنا غلطان اللي بلاش تسمعها لو أنت مرتبط، وانا مش مرتبط بالمناسبه بس مش عارف متأثر ليه. الاغنيه بقى اللي عايزه واحد شاي بالنعناع وقعده حلوه مع اصحابك يا جدع، وهي تعالى دلعك. أغنية كده إيه حاجة عناب. وبعد ألبوم سيجارة اتعاون بهاء سلطان مع شركة روتانا اللي أنتجت ليه شوية أغاني زي دلوقتي عجبناك وما ارتحناش. كان بيدينا عمنا بهاء سلطان كده من وقت للتاني حتة سلطنة على الرايق من تترات بقى أفلام أو مسلسلات. يعني عندك مثلا أغنية صاحبي يا صاحبي ونسختها العادية ونسختها الحزينة، وعندك الأغنية الرايقة بتاعت الناس المتسلطنة بس، أنا من غيرك بتاعت فيلم الهوى سلطان، أنا من غيرك بتهت. وعندك برضو أغنيته الجديدة معايا من فيلم ولا أنا في الخيال حب، معايا. الصراحة كده من غير تجميل، بهاء سلطان فعلا ما يعرفش إن هو بهاء سلطان، ما يعرفش إن هو شخصية محترمة وخجولة ومحبوبة جدا من الناس. تقريبا مفيش حد بيكره بهاء سلطان، او مش هقول بيكره، مش بيحب بهاء سلطان. وعنده موهبه ولعب في طبقات الصوت مش طبيعي، الراجل ده موهوب فعلا بالفطره. اي نعم بسبب الخلاف اللي حصل ضاعت سنين كتير كان ممكن يسلطنا بيها اكتر من كده، لكن فعلا ان انا متاكد منه انه بيسلطنا وهيسلطنا في المستقبل ان شاء الله. كل الحب والشكر والتقدير لعمنا بهاء سلطان. الفيديو ده في حب بهاء سلطان. شكرا على المشاهده وسلام.